في هذا الفيديو غادي نخدموا على 10 ديال لي زيكزارسيس في لابارتي 5 ديال هاد السلسله ديال الدروس وديال التمارين ديال لونغاج سي اللي هي لي فونكسيون. غنكتبوا دي فونكسيون في دي بروغرام اللي غادي يخلونا مثلا نعرفوا واحد العدد واش بروميي او لا، واحد الفونكسيون اللي كتحدد عدد الارقام في واحد العدد، دي فونكسيون اللي غادي يخلونا نحلوا واحد المعادله من الدرجه الثانيه، دي فونكسيون اللي غادي يخلونا نحدوا المينيموم والماكسيموم ديال واحد الطابلو، او يرتبوا ليا باغ اوردر كرواسون او لا ديكرواسون واحد طابلو، وكذلك بزاف ديال التمارين اخرى. علي سي بارتي. في هذا الفيديو غنشوفوا لي زيكزارسيس اللي عندهم علاقه مع لا بارتي 5 في هذا الكور ديال لونغاج سي اللي هما لي فونكسيون. غادي نبداو بالاكزارسيس الاول في هاد لا بارتي ديال لي فونكسيون اللي هو ليكزارسيس 62 في المجموعه ديال لي زيكزارسيس. غادي نحاولوا نقادوا واحد البروغرام اللي هو بسيط بزاف، اللي هو واحد الفونكسيون الهدف منها هو انها تافيشي طابلو دو مولتيبليكاسيون ديال واحد لونتي غادي يدخلوا لوتيليزاتور. الوغ بالنسبه لي زونطري او لي دوني ديال البروغرام غادي يكون العدد ان، وبالنسبه للريزولتا غادي تكون لو طابلو دو مولتيبليكاسيون دو ان. مثلا الا دخلنا 8 خص تافيش الطابلو دو مولتيبليكاسيون ديال 8 اللي هو 1 في 8 حتى ل 10 في 8. الوغ دابا غادي نمشيو للكود بلوكس ونحاولوا نقادوا هاد ليكزارسيس. اول حاجه غنديروا لا ديكلاراسيون ديال الفاريابل ان اللي خص لوتيليزاتور يدخل القيم ديالو، القيمه ديالو. دونك كنديروا برانت اف، ابري نقولوا في entrer la valeur de n. Après, l'étape suivante, il y a un récupérer de la valeur de scanf. Alors, on a le type entier on bad l'adresse de la variable n. D'abord, خصني ندير اش؟ خصني ندير واحد الفونكسيون اللي كتافيشي لنا الطابلو دو مولتيبليكاسيون. هاد لا فونكسيون كيما شفنا في الكور كديفينا برا على الفونكسيون برينسيبال ديال البروغرام. فونكسيون برينسيبال ديال البروغرام هي لا فونكسيون مين. ما معنى فونكسيون برينسيبال؟ يعني البروغرام فاش كيبغي اكزيكوتي اشنو كيدير، كيبدا بلا فونكسيون اولا كيشوف اشنو كاين في الفونكسيون مين وكي اكزيكوتي، يعني شي حاجه برا على فونكسيون مين ما كيقيسهاش. ولكن الا كانت شي فونكسيون مثلا برا هنا وعيطت عليها في فونكسيون برينسيبال مين، البروغرام عاد كيمشي لك فونكسيون كي اكزيكوتيها وكيجيب لو ريزولتا منها. الوغ هنا غادي نديفيني لا فونكسيون. هاد لا فونكسيون ما كترجع حتى شي حاجه، كتافيشي فقط طابل دو مولتيبليكاسيون. بالنسبه للبارامتر غادي يكون عندنا واحد البارامتر اللي هو واحد لونتي ان. ابري غادي نديرو لا ديفينيسيون ديال لا فونكسيون. هنا il faut faire attention، هاد الفاريابل هذا راه سا ريان افوار هاد الفاريابل هذا. دونك هنا ممكن نديرو فاريابل ا، نديرو مثلا فاريابل ا ونبقاو نخدمو به. الوغ هنا غنديرو واحد البوكل كيمشي من اول اليمون، نقدروا نبداو ب 0 نقدروا نبداو ب 1 حتى ل 10. الوغ غنديرو برانت اف، ابري غادي نكتبوا مثلا كو لا طابل دو مولتيبليكاسيون كاسيون دو بورسونتاج دي اللي هو داك العدد اللي دخل لوتيليزاتور اي هنا ابري ان. هنا هاد العدد شنو هو هاد البارامتر ديال الفونكسيون اللي غادي يكون ا، ومن بعد غادي نرجع للسطر وغادي ندير لي لا بوكل. دونك لا بوكل كيمشي من اي ايغال 0 حتى ل اي انفيريور او ايغال 10 حيت بغينا 10 حتى يدخل في الحساب. ابري غنديرو اي بلس بلس، ومن بعد غادي نافيشيو الملتيبليكاسيون ديال كل قيمه من 0 حتى ل 10. دونك انا غندير بورسونتاج دي فوا بورسونتاج دي اخرى ايغال، دونك هذا ميساج غادي يبان كيساوي واحد بورسونتاج دي اخر. دونك بورسونتاج دي الاولى كترجع على الفاريابل اللي غادي يدخل لوتيليزاتور اللي هو كما قلنا بالنسبه لينا وسط الفونكسيون هو ا، ولكن فاش غادي نعيطوا على فونكسيون ا خصنا نخدموا بالفاريابل ان. دونك ا الفاريابل الثاني هو اي، دونك اي دونك مثلا 5 في 1 5 في 2 حتى ل 5 في 10. اخيرا الجداء ديال ا فوا اي. دونك هذا هو لا ديفينيسيون ديال لا فونكسيون. دابا غنديروا لابيل دو لا فونكسيون. دونك هادشي اللي درنا هنا كيتسمى لا ديفينيسيون دو لا فونكسيون. لا فونكسيون هنا نذكر كيكون عندها لو تيب دو روتور، هنا ما غادي ترجع لينا حتى شي حاجه، دونك كنديروا فويد.
كيكون عندنا لي بارامتر كنديرو بارامتر كل واحد كنديرو لو تيب ديالو عاد السميه ديالو كنديرو فيرغول كنكملوهم من بعد كنديرو لو تريتمون الا كان عندنا شي تيب دو روتور كنديرو ريتورن وكنرجعو داك الفاريابل سينو ما كنديرو حتى شي حاجه دونك هنا غادي نعيطوا على لا فونكسيون غنديرو تي ملتيبليكاسيون ابري غادي نعطيها كتبغيها واحد الفاريابل كيما هنا كتشوفوا الفاريابل ا دونك هو في لا ديفينيسيون ولكن في هذه الحاله غادي نعطيو واحد الفاريابل اللي هو ديالنا اللي هو ان دابا غادي نيكزيكوتيو دونك كاين عندنا اون ايرور دونك اللي هي بوين فيرغول نعاود نيكزيكوتي عندنا اون اوتر ايرور اللي هي بوين فيرغول 6 هنا دونك مشاو لي زيرور دابا غندخلو واحد الفاريابل مثلا 8 فوالا دونك الطابلو دو ملتيبليكاسيون ديال 8 هو 8 في 0 حتى ل 8 في 10 الوغ هذا واحد ليكزارسيس بسيط باش نبداو لي زيكزارسيس اللي عندهم علاقه مع لي فونكسيون دون فاسون جينيرال خصنا نديرو لا ديفينيسيون دو لا فونكسيون كما شرحت لكم ونديرو لابيل دو لا فونكسيون ومن بعد لافونتاج ديال لي فونكسيون مثلا كيما شفتوا دابا فاش كانت عندنا ايرور مشينا للايرور ديريكتومون يعني الكود كيكون عندي مسيباري الحاجه الثانيه انني مثلا هاد لا فونكسيون ممكن نعيط ليها بزاف ديال المرات مثلا نقدر ندير هنا 1% ان باش نرجع للسطر ونقدر ندخل دي فاريابل اخرين سواء ندخل دي فاريابل داخل اليوتيليزاتور ولا ندخل دي فاريابل من عندي انا مثلا ندخل جوج وندخل مثلا 9 ابري الفالور الاولى خصني ندخلها لليوتيليزاتور دونك غادي نيكزيكوتي ندخل لا فالور الاولى مثلا ندخل 7 فوالا عطاني في الاول طابل دو ملتيبليكاسيون ديال 7 من بعد عطاني طابل دو ملتيبليكاسيون ديال جوج اللي سبيسيفيت هنايا واخيرا عطاني لا طابل دو ملتيبليكاسيون ديال 9 الوغ هذا افونتاج من لي زافونتاج ديال الاستعمال ديال لي فونكسيون انني لو كود كيتسمى ريوتيليزابل يعني ممكن نستعملوه بزاف ديال المرات فقط كنبدل لونطري هو كيعطيني الريزولطا دابا غندوزو ليكزارسيس رقم 70 في ليكزارسيس رقم 70 غنقاد واحد البروغرام كيحسب لو كوب ديال واحد العدد غير كيدخلو لوتيليزاتور خص يكون عندنا لي دوني وتكون عندنا الريزولطا بالنسبه للدوني هو العدد ان وبالنسبه للريزولطا هي ان اس 3 اللي هو الكوب مثلا دخلت 4 خصو يعطينا 64 دابا غنمشي للكود بلوكس ونحاول نقاد هذا ليكزارسيس هذا هو لا سوليسيون اللي كان عندنا ديجا غادي نبدلو هذا دونك هنا عندنا فاريابل فلوت دونك هنا غادي نديرو اف ابري هنا غادي نبدلو هاد لا فونكسيون غنسموها كوب غادي نعطيو هنا واحد الفاريابل دو تيب فلوت هنا هذا نديرو ان ماشي مشكل هذا كيتسمى دابا ان كيتسمى فاريابل لوكال ممكن كما شفتوا في الدرس نديرو فاريابل جلوبال دونك غادي نروح الفاريابل اللي هو لوكال هنا دونك عندنا فلوت ابري غادي نحسبوا دونك الكوب دونك فلوت دونك سي مثلا ابري غادي نحسبوا هاد السي هذا هنا سي reçoit la valeur n fois n fois n point virgule ابري هاد لا فونكسيون كترجع لي شي حاجه دونك هذيك الحاجه كترجع كنديرو لو تيب ديالها دونك فلوت على حساب الحاله ابري اشنو الفاريابل اللي كترجع ليا لا فالور ديال الفاريابل سي ابري دونك انا اون في اونتري اون فالور دونك اللي دي من بعد كنعيط على لا فونكسيون كوب فوالا دونك هنا il faut faire attention لا فونكسيون اللي كنا شفنا في ليكزارسيس اللي داز فونكسيون فويد ما كترجع حتى شي حاجه يعني لي انستركسيون ديال لافيشاج كانوا لداخل ديال هاد لا فونكسيون دابا اشنو خصنا نديرو لانستركسيون اللي كتخلينا نافيشيو لو ريزولطا هنا لا فونكسيون كوب سواء انني نديكلاري الفاريابل ونحط فيه كوب ونافيش داك الفاريابل او لا فاسيلمون نقدر ندير ديريكتومون برانت اف ونكتب كو لو كوب دو pourcentage في الحالة f et وندير عاوتاني دو بوان وندير pourcentage تاني f après غادي ندير واحد الغوتور على لين نقدر نعاود نيكزيكوتي لانستركسيون الى بغيت فوالا دونك هنا الفاريابل الاول هو f هو n لا فالور ديال n والفالور فاريابل الثاني هو لو ريزولطا او لا سورتي ديال لا فونكسيون اكزيكوتي نشوف واش كاين شي ايرور دونك با ديرور غادي اكزيكوتي ندخل واحد الفاريابل مثلا ندخل 4 دونك هنا عطانا 64 فاصله بزاف دونك علاش حيت هذا فاريابل دو تيب فلوت دونك خصنا نبريسيزي العدد ديال الارقام مورا الفاصله باش نبريسيزي كندير بوين جوج مثلا بغيت جوج اعداد مورا الفاصله دونك اكزيكوتي انوفو ندخل واحد العدد مثلا 8 وفوالا عطانا الريزولطا كوريكت نقدر ندخل واحد العدد اللي هو réel voilà donc عطانا لو ريزولطا دونك هذا هو ليكزارسيس رقم
70. دابا غندوزو ليكزارسيس 71. في ليكزارسيس رقم 71 غادي نحاولوا نقادو واحد البروغرام كيطلب من واحد لوتيليزاتور انه يدخل واحد لاني. من بعد البروغرام كيشوف ديك لاني واش بيسيكستيل ولا لا. بيسيكستيل هي واحد لاني فيها 366 جور، ماشي بيسيكستيل يعني فيها 365 جور. بالنسبه لي دوني ديال البروغرام ولا لونطري ديال البروغرام خص تكون لاني، والريزولتا واش ديك لاني بيسيكستيل ولا ماشي بيسيكستيل. بحال مثلا دخلت 2019 هي واحد لاني ماشي بيسيكستيل، ولكن الا دخلت 2020 هي واحد لاني بيسيكستيل او واحد لاني اللي كنسموها كبيسه. لا ميثود اللي غادي نحتاجو لها هي لا ميثود التاليه. دونك واحد لاني باش تكون بيسيكستيل يعني فيها 366 جور خص يتحقق واحد ما جوج ديال الشروط. يا يتحقق الشرط الاول لاني كتكون ديفيزابل على 4 ولكن ماشي على 100، اولا تتكون ديك لاني ديفيزابل على 400. في البروغراماسيون كيفاش غادي نشوفوا واحد لاني واش ديفيزابل على 4 ولا لا؟ غادي نديرو هاد لا كومباريزون، غنديرو لاني بورسونتاج 4. اوتوماتيكمون بورسونتاج 4 هي واحد لوبيراتور كيعطينا لو ريسك ديال لا ديفيزيون. الا كانت ديك لو ريسك ديال ديك لا ديفيزيون سور 4 كتساوي 0 او كان لو ريسك ديال لا ديفيزيون ديال ديك لاني على 100 كيخالف 0 كنقولوا هذيك لاني بيسيكستيل. او لا يتحقق الشرط ثاني تو سامبلومون تكون لاني قابله للقسمه على 400. دابا غنمشيو للكود بلوكس ونحاولوا نقادو هذا البروغرام بالاستعمال توجور ديال واحد لا فونكسيون اللي كتروتورني واش لاني بيسيكستيل ولا ماشي بيسيكستيل. الوغ هنا غادي نعاود دائما نخدم بالبروغرام اللي كان قبل باش نربح شويه الوقت. دونك عندنا واحد لونتي غادي نسميوه هذه المره لاني اللي خص يدخل لوتيليزاتور، خص تكون دو تيب int. دونك في اونتري اون اني. ابري هنا غادي نديرو دي وغنديرو هنا اني. من بعد غادي نحاولوا نديروا لا ديفينيسيون ديال لا فونكسيون. الوغ بالنسبه لا فونكسيون ما غترجع حتى شي حاجه، دونك غادي نديروا لانستركسيون ديال لافيشاج لداخل ديال لا فونكسيون. هنا غادي نسموها تيب مثلا اني. غادي تكون لونطري ديالها هو واحد في هذه الحاله غادي يكون واحد اونتي، غادي نديروا مثلا. ابري باش تكون هاد لاني بيسيكستيل خصو يتحقق واحد المجموعه ديال الشروط او لا يتحقق واحد ما جوج ديال الشروط. الشرط الاول هو ان ديك لاني يعني هنا درت يعني خصني نخدم ما نخدمش باني، نخدم قابله للقسمه على 4 يعني لا ديفيزيون ديالها ب4 كتساوي 0، لو ريس ديالها كيساوي 0. من بعد كذلك خص تكون لاني دونك الا حققت هذا الشرط هذا، دونك هذا الشرط الاول، وخصها تحقق الشرط الاخر اللي هو ان بورسونتاج في هذه الحاله 100 خص يكون كيخالف 0. فوالا دونك هذا هو لا كونديسيون نيميرو 2. دونك هادو دي كونديسيون نوضحهم هنا. فوالا دونك هذا الشرط الاول الا تحقق راه كنقولوا لاني كابيسه، اولا يتحقق الشرط الثاني، اولا كنديروها بجوج ديال لي باغ فيرتيكال. دونك غنديروا هاد الكونديسيون دابا، غنديروا بورسونتاج في هاد الحاله 400 كيساوي 0. دونك الا كان كيساوي 0 حتى في هاد لوكا كنقولوا انا كابيسه. دونك غنديروا دابا برانت اف. في هاد الحاله غنقولوا كو بورسونتاج دي اللي غادي نرجعوا لها من بعد اللي هي اي اون اني بيسيكستيل. فوالا دونك غنديروا الروتور على لين. من بعد غادي نافيشي هنا نديرو بوين فيرغول. ابري إلز غنقولو كو ديك لاني راها ماشي بيسيكستيل. دونك غنقولو كو دي ني با اون اني بيسيكستيل. دونك دابا غادي نتيستي البروغرام. قبل ما نتيستي خصني ندير لابيل لا فونكسيون سينو راه ما غاديش نعيطوش ليها باش نستعملوها. دونك هنا غادي ندخل ليها في الحاله اني لان هاد الفاريابل اني هو باش كنخدم هنا، ولكن خدمت به هنا. دونك انا ندير بوين فيرغول. دونك غادي نيكزيكوتي. فوالا ندخل واحد لاني مثلا 2020. فوالا 2020 اون اني بيسيكستيل. نديرو 2021 دونك كني با اون اني بيسيكستيل. دونك هذه الطريقه اللي كنستعملو باش نشوفوا واحد لاني واش بيسيكستيل او لا ماشي بيسيكستيل. دونك ممكن عاوتاني تدخلوا انوفو واحد لاني اخرى، يعني تستعملوا هذا الكود بزاف ديال المرات. دونك يسوفي انكم تكوبيوه. دونك هنا
اكزيكوتي ندخلو واحد لاني الاولى مثلا 520 لاني 520 هادي سي اون اني بيسيكسيل. لاني مثلا 1970 هادي اون ني با اون اني بيسيكسيل. ندخلو مثلا 2018 ني با اون اني بيسيكسيل. دونك كتشوفوا هنا الريوتيليزابيليتي ديال لو كود يعني كنستعملو بزاف ديال المرات. وكذلك البروغرام قسمتو لبزاف ديال لي سو بروغرام اللي ممكن نتحكم فيهم فاسيلمون باش نبدلهم ولا نصحح دي زيرور الا كانوا فيهم. دابا هذا هو ليكزارسيس 71. ندوزو دابا ليكزارسيس 72. في ليكزارسيس رقم 72 غادي نخدموا على واحد ليكزارسيس توجور اون اوتيليزون لي فونكسيون. هاد ليكزارسيس ديجا شفناه في هاد السلسله هادي اللي هو واحد العدد واش برومي او لا. الوغ باش نحددوا واحد العدد واش برومي ولا لا، مثلا الا دخلت البروغرام خصني ندخل لي ان ويعطيني واش برومي ولا لا. دونك الا دخلت مثلا 17 خصو يقول لي هذا العدد راه برومي. الطريقه اللي غادي نستعمل هي الطريقه التاليه اللي غادي تكون امبليمونتيا في واحد لا فونكسيون. اولا قبل ما نعيط لا فونكسيون خص لوتيليزاتور يدخل واحد العدد اللي هو 13. من بعد غادي نستعمل واحد لا فونكسيون. هاد لا فونكسيون اول حاجه فيها هي انها كتذكر واحد الفاريابل وكتانيسياليزيه بواحد. هاد الفاريابل بحال اون فاريابل دو نوتيفيكاسيون. الا بقات لا فالور ديالو هي واحد الوغ داك الفاريابل راهو برومي. الا ما بقاش لا فالور ديالو واحد راهو ماشي برومي. دونك في الاول كانيسياليزيه بواحد فوالا. دونك انا درت ليه لينيسياليزاسيون. من بعد اشنو كندير واحد البوكل كيمشي من جوج. ما دخلتش انا واحد لان واحد كيقسم جميع الاعداد، وما درتش من ان على جوج حتى الان. علاش؟ لان اعداد اوتوماتيكمون ما غاديش يقسموا لي ان لانهم راه تقريبا كبر من النص ديال العدد ان. الوغ كنديروا واحد البوكل كيمشي بواحد. دونك مثلا الا كانت لا فالور هي 13 غادي نمشيو من جوج حتى ل 6 واشاك فوا غادي نشوفوا جوج واش كتقسم 13 ولا لا. الوغ الا كانت كتقسم 13 يعني ان الباقي ديال القسمه ديال ان على جوج هو زيرو. اشنو غادي ندير؟ داك اي برومي غادي نبدل لا فالور ديالو غترجع زيرو. ديك الفاريابل دو نوتيفيكاسيون ما غاديش يبقى واحد. وكندير بريك كنحبس لا بوكل يعني بلا ما نكمل لي زوطر. يعني لقيت واحد العدد كيقسم داك العدد ان وبالتالي العدد راه ماشي برومي. سينو ما كندير حتى شي حاجه. الوغ مثلا في هذا لوكا الاول جوج ما كتقسمش 13. نفس الشيء 3 ما كتقسمش 13. 4 ما كتقسمش 13. 5 ما كتقسمش 13 وكذلك 6 ما كتقسمش 13. من بعد باش نستنتج داك العدد واش برومي ولا لا كنشوف لا فالور ديال ديك اي برومي. الا بقات واحد ممكن نستنتجو ديريكتومون ان راه برومي. الا تبدلت القيمه ديالو يعني ولات زيرو كنقولوا ان داك ان راهو ماشي برومي. بحال في هذا لوكا ديالنا الاي برومي بقات لا فالور ديالو واحد وبالتالي ممكن نستنتج ان 13 في هذا لوكا هو واحد العدد برومي. الوغ غادي نستعملوا نفس الطريقه اللي شفنا ونوتيليزون واحد لا فونكسيون مع لونغاج سي باش نحلوا هذا البروبليم. الوغ هذا هو لا سوليوشن اللي كان عندنا ديجا. غادي نجوج نبدلوا فيه. دونك غندخل واحد لونتي ان في اونتري ان نومبر. ابري غادي ندير هنا ان غادي ندير تي غادي نخليها غادي نحيد هاد لي زوطر فونكسيون اللي ندير بهم. ابري غادي ندير واحد الفونكسيون هنا غادي نسميوها من بعد بروميي. دونك غادي نعطيوها ان. دونك دابا غادي نمشيو لا ديفينيسيون ديال لا فونكسيون بروميي. دونك لا فونكسيون بروميي هي كتاخذ العدد اللي غادي نسموه هنا ان نت. غادي تاخذوا ان غادي نبدلو هادي غنديرو بروميي. دونك هادي ما ترجع لينا حتى شي حاجه. غنديروا لافيشاج لداخل ديالها. دابا اجي نديروا لي انستركسيون دو تريتمون. اول انستركسيون هي غنديكلاري واحد الفاريابل اي غادي نخدم به في لا بوكل من بعد وغادي يكون عندنا كذلك اي بروميي. هذا كذلك داك الفاريابل اللي كنا شفنا ديال نوتيفيكاسيون غادي يكون دو تيب اونتي. ومن بعد قبل ما نبدا لا بوكل غندير اي بروميي غادي انيسياليزيه في الاول كما شفنا بواحد. من بعد غندير لا بوكل كما قلنا لا بوكل كيمشي من اول قيمه اللي هي جوج ماشي من واحد اي انفيريور او ايغال لان على جوج اي بلس بلس. من بعد هنا فاش كندير ان واخا كانت عندي مثلا 13 نورمالمون راه دو تيب انت يعني فاش كنقسم على جوج ما غاديش تعطينا حتى 7.5 ولكن غادي تعطينا 7 لانه ديجا انت. ولكن كون في الاوت غادي يكون عندنا مشكل هنا. الوغ هنا هاد القضيه هادي دابا اشنو غادي نديرو لا كونديسيون باش يكون واحد العدد بروميي خص يكون اي كيقسم داك ان. دونك ان على اي كيساوي 0 اولا الباقي ديال القسمه ديال ان على اي هي كيساوي 0. دونك هنا اوتوماتيكمون غادي نمشي لاي بروميي غادي نعطيه القيمه
0 وغادي نحبس لا بوكل. ما عندي ما نكمل دابا في لا بوكل، ما غادي يكون عندي حتى شي وظيفه لان ديجا لقينا واحد العدد كيقسم لينا داك العدد n. دابا فاش يسالي لا بوكل غادي نشوفوا ديك الفالور ديال اي بروميير. دونك الا بقات كيما قلنا لا فالور ديال اي بروميير بقات كتساوي 1 غنستنتجو ديريكتومون كو داك الفاريابل اللي غادي يكون دخل لوتيليزاتور اللي هو n في هذه الحاله لو تيب ديالو هو d. دونك اي ان نومبر بروميير. دونك هنا غادي ندير هنا غادي نرجع للسطر سينو غنديرو إلز. هنا كما كتشوفوا الا عندي واحد سطر في إلز ولا فور، الا عندي سطر واحد ماشي مشكل الا ما درتش لي زاكولات. الوغ من بعد غادي ندير دي اي ان نومبر نون في هذه الحاله بروميير فوالا. وغادي نكون ساليت لا فونكسيون. دونك هاد ان غادي نتيستيها دابا واش خدامه. وي ندخل واحد العدد، ندخلو العدد مثلا 8. هنا عطانا واحد ليغور اي ان نومبر نون بروميير. الوغ شنو هو البروبليم؟ هو انني هنا هاد دي ما درتش الفاريابل، دونك درت غير التيب ديالو لانديكاتور دو فورما ديالو، ولكن خصني نعاود نعيط عليه مورا لا فيرغول او لا مورا الميساج. دونك هنا لا ميم شوز ايسي غنعاودو ندخلو واحد العدد مثلا 7 هي ان نومبر بروميير. فوالا ندخلو واحد العدد اخر مثلا 16 هي ان نومبر نون بروميير. فوالا دونك هذا هو لا سوليسيون. ممكن هاد لا فونكسيون تعيطوا عليها كما شفنا بزاف ديال المرات. دابا هذا هو ليكزارسيس رقم 72. ندوزو ليكزارسيس 73. في ليكزارسيس 73 غادي نخدموا على واحد البروغرام اللي حتى هو فيه واحد الفونكسيون اللي كديتيرميني العدد ديال الارقام اللي كيكونوا واحد العدد. مثلا الا لوتيليزاتور دخل هذا العدد n خصنا نحسبوا شحال من عدد كاين في n. مثلا الا دخلنا هذا العدد، دونك هذا العدد الا حسبنا العدد ديال الارقام ديالو هو 5، دونك البروغرام خصو يكتب لنا 5. قبل ما نعطيكم لا سوليسيون اللي كنا ديجا شفناها بالطريقه العاديه يعني بروغرام عادي، دابا غادي نعطيكم الطريقه اولا، من بعد غندوز لا سوليسيون اللي غادي يكون بالاستعمال ديال واحد لا فونكسيون. الوغ اول حاجه خص يكون عندنا واحد الفاريابل سميتو نومبر، غتكون لا فالور ديالو في الاول هي 0. من بعد غدوز لا فالور ديالو لواحد. كيفاش غندوزها لواحد؟ غندوزها بلا بوكل دو وايل اللي غادي نشوفوه من بعد غنحسبوا الخارج ديال داك العدد القسمه ديالو على 10. هاد القسمه ديالو على 10 غادي نقارنوها مع 0. دونك عندنا جوج ديال الاحتمالات فغي فو. الا كان فو داك النومبر كنزيد ليه واحد، الا كانت فغي كان اغيتي لا بوك اللي غادي نشوفو من بعد، ولا كان اغيتي هاد لي زوبيراسيون اللي كندير. في هاد الحاله فو يعني شنو غادي ندير؟ كان انكريمونتي النومبر وكنعاود نقسم داك العدد اللي قرينا في الخارج على 10. نفس الشيء كنشد عاوتاني داك الخارج كنشوف قارنو مع 0. الا بقات القيمه ديالو هي 0 داك النومبر كنزيدو بواحد، سينو ما كندير حتى شي حاجه وكنحبس البروغرام. الوغ فهاد لوكا فو دونك كيولي النومبر هو 3 وكنعاود نشد داك العدد وكنقسمو على 10. غادي يكون عندنا الخارج هو 47. نفس الشيء في هاد الحاله 47 غادي نقارنوها مع 0. دونك فهاد لوكا كتخالف 0، دونك النومبر غادي نزيد ليه واحد غادي يولي هو 4 وغادي نعاود نقسم 47 على 10. دونك غادي تاتينا في الباقي 4. دائما هنا كنديروا القسمه الطبيعيه. دونك 4 واش كتساوي 0؟ لا، دونك النومبر كيتزاد كيولي هو 5. واخيرا كنشد ديك 4 كنقسمها على 10. في هذه الحاله 10 كبر من 4 وبالتالي الخارج غادي يكون 0 وبالتالي 0 كتساوي 0. اشنو غادي يطرا؟ خصنا نحبسوا البروغرام ونافيشيو القيمه ديال النومبر اللي هو في هذه الحاله 5 اللي هو العدد ديال الارقام اللي كيكونوا لنا داك العدد اللي شفناه في الاول. هنا كما شرحت لكم كيفاش ممكن ندوز في هاد لي زوبيراسيون، كيفاش ممكن فيريفي هاد لا كونديسيون. هنا ما كنعرفوش العدد ديال لي ريبيتيسيون ولكن عندنا واحد الكونديسيون. الوغ هذا هو لوكا ايديال باش نستعملوا دو وايل. دونك ممكن نستعملوا لا بوكل دو وايل اللي غادي نخدموا به من بعد باش نحلوا هاد ليكزيرسيس. دابا نمشيو للكود بلوكس ونحاولوا نقادوا هاد لا ميثود بالاستعمال توجور ديال واحد لا فونكسيون. الوغ توجور لوتيليزاتور خصو يدخل واحد لو نومبر ان. هنا غادي نبدل لو تيب ديالو غنديرو لونغ باش يقدر يدخل واحد العدد كبير بزاف. ودائما لونغ هو اونتي ولكن كيكون كبير. ابري في سيزير ان نومبر دونك هنا سكان اف. ومن بعد هنا غادي نبدلو هاد لا فونكسيون. غادي نشوفو من بعد اشنو هي لا فونكسيون اللي غنديرو هنايا. ابري غترجع لا فونكسيون لا ديفينيسيون. لا فونكسيون غادي نسميوها ان بي ار شيفر، يعني العدد ديال الشيفر اللي كاين في العدد. هنا لو تيب غادي يكون لونغ، غادي يكون ندخلو ان. من بعد غادي نديكلاريو داك الفاريابل ان بي ار اللي كنا شفنا. دابا خصنا نستعملوا لا بوكل دو وايل. الوغ اشنو غادي نديرو دو. هنا قبل ما ندوزو لي انستركسيون غنديرو وايل. دونك من بعد
اشنو هو لا كونديسيون واش غادي نحبس؟ لا كونديسيون هو توجور كناخذ ان كنقسمو على 10 وداك الخارج كنحطو ثاني في ان وكنعاود داك ان كنشدو كنقسمو على 10 وكنشد داك الخارج وكنحطو في ثاني في ان دونك توجور كنخدم على ان. الوغ لا كونديسيون باش نحبس هو ان ان كيساوي صفر. دونك هذا هو الكونديسيون باش كيحبس. اولا هنا الكونديسيون باش نعاود لها بوكل هو ان ان ديفيرون دو زيرو. دونك الا كان ان ديفيرون دو زيرو عاودي لي زانستركسيون غادي نمشيو نعاودو حتى كيوصل ان كيساوي زيرو. الوغ من بعد اشنو غادي نديرو؟ تو سامبلومون غادي ناخدو ان وغادي نافيكتو لي ان على 10 كما شفنا. دونك هنا فاش كنديرو ان على 10 اوتوماتيكمون هذه كدار القسمه الطبيعيه. علاش؟ ديجا حيت ان دو تيب لونغ او لا هو واحد العدد اونتي كبير. دونك فاش كنقسم واحد الاونتي على 10 لونغاج سي كيعتبر اننا كنديروا القسمه الطبيعيه وبالتالي غادي يعطينا الخارج طبيعي وداك الخارج كنعطيوه الان. دونك اشاك فوا كندير هاد القسمه دونك الا كانت صحيحه كندير ان بلس بلس. فوالا دونك هذه هي الطريقه. دونك هذاك ان بي ار دونك في كل ايتيراسيون كنزيدو بواحد. دونك قبل ما نبدا لا بوكل غادي تكون كتساوي زيرو كما شفنا ومن بعد اول انستركسيون كيولي كيساوي واحد وفي الاخير هاد لا فونكسيون غنديرو ليها واحد تيب دو روتور غترجع ليه واحد العدد. اشنو هو العدد اللي غترجع في هاد الوكا؟ هو العدد ان بي ار. فوالا دابا شنو غادي ندير؟ غادي نافيشي او غادي نعيط على اولا على لا فونكسيون ان بي ار. نقدر نديكرا واحد الفاريابل انت ونقدر ندير ديريكتومون برانت اف ونافيشي ديريكتومون لو ريزولتا. نكتب له النومبر توتال دو شيفر دون لو نومبر. دونك غندير واحد الاشاره عليه. دونك الانديكاتور ديال الفورما ديال واحد الفاريابل لونغ هو ال دي. دونك كنزيدو ديك ال قبل دي اي ومن بعد كنديرو بورسونتاج دي. علاش؟ حيت هذا انت عادي. ابخي غادي ندير واحد الغوتور لالين حيت بوتيتر نعاود نستعمل هذا البروغرام هذا. دونك غادي ندير اول حاجه ان، ثاني حاجه نعيط على لا فونكسيون اللي هي النومبر شيفر وغادي نعطيها الفاريابل اللي هو فهاد لوكا ان. دونك غادي تبقى لي واحد بوين فيرغول على فان. دابا غادي اكزيكوتي البروغرام غادي نشوف البروغرام واش صحيح. فوالا ما عندنا حتى شي ايرور. دونك غندخلو واحد العدد مثلا ندخلو العدد هذا. دونك خصو يعطينا 3 وفوالا عطانا 3. دونك ممكن هذا البروغرام نعاود نستعملو بزاف ديال المرات. مثلا هنا نبدل العدد نقدر نقول لوتيليزاتور دخل لي واحد العدد اخر. فوالا دونك هنا غادي اكزيكوتي انا هو. دونك ندخلو العدد الاول. فوالا دونك ندخلو العدد الثاني. هذا العدد الثاني غندير فيه واحد العدد اللي هو واحد. فوالا عطانا واحد. دونك واحد هو العدد ديال الارقام اللي كيكون واحد. فوالا هذا هو لا سوليوشن ديال ليكزارسيس رقم 73. دابا غندوزو ليكزارسيس رقم 74. في ليكزارسيس 74 غادي نحاولوا نقادو واحد البروغرام اللي كيطلب من واحد اليوتيليزاتور انه يدخل الغيون ديال واحد السيركل. من بعد البروغرام كيحسب وكيافيشي الديامتر يعني القطر ديال السيركل من بعد المساحه ديالها وكذلك المحيط ديالها. الوغ المطلوب في ليكزارسيس هو ان اليوتيليزاتور فاش يدخل ار يتحسب ليه الديامتر السيرفاس والبيريمتر. مثلا الا دخل لا فالور 10 خصك تكتب ليه في الديامتر هو 20 ديال السيركل 62.83 هو سيرفاس والبيريمتر هو 314.16. دابا غندوزو الكود بلوكس ونحاولوا نقادو هاد ليكزارسيس. الوغ هذا هو ليكزارسيس اللي كان ديجا عندنا. هنا غادي نقادو 3 ديال لي فونكسيون. كل فونكسيون كتحسب ليا حاجه. الوغ البارامتر انيسيال اللي غادي نخدم عليه ولا الفاريابل انيسيال هو الغيون ديال السيركل. غنطلب من اليوتيليزاتور يدخل لو غيون دو سيركل. ابخي غادي ندخلو لوتيليزاتور. دونك غنديرو هنا ار. ابخي غادي نحيد هادي غندير هنا اف. من بعد غادي نستعمل 3 ديال لي فونكسيون. دونك لا فونكسيون الاولى هي ديال الديامتر كتحسب الديامتر. الوغ غادي نديفيني واحد الفونكسيون هنا كترجع ليا واحد الفلوت. دونك كترجع ليا الديامتر يعني واحد لا فالور دو تيب فلوت بحال ار. دونك هنا غادي يكون عندنا فلوت اوسي. غادي ندخلو هنا ار توجور غادي يدخل ار. ابخي اشنو غادي ترجع هاد لا فونكسيون؟ غادي ترجع ليا الديامتر. دونك غادي نديكرا واحد الفاريابل اخر فلوت غادي نسموه دي. ابخي فهاد دي شنو غادي نديرو؟ غادي نحسبو القطر اللي هو تو سامبلومون دي كيساوي ار فوا 2. ابخي اخر حاجه غادي نرجع دي. دونك هذا فيما يخص
diamètre, fonction diamètre. D'abord ندوزو الفونكسيون الثانيه هي فونكسيون surface. في لا فونكسيون surface غنديرو لا ميم شوز، غادي نحسبوا هاد المره surface بلاصه diamètre. Après donc الميم entrée ديما هو r. هنا سواء اننا نديكلاري واحد الفاريابل s ونافيكتو ليه الفورمولا اللي كتحسب لها سيرفاس، ممكن ديريكتومون بلا ما نديكلاري هاد الفاريابل نمشي للريتورن وندير لا ريلاسيون اللي كتعطيني سيرفاس ونرجعها ديريكتومون، نرجع لا فالور ديالها يعني r fois r fois 3,14. Après la même chose بالنسبة للبيرامتر. هنا كما كتشوفوا دونك كاينين بزاف ديال الطرق باش نخدم ليكزارسيس. هنا بالنسبة للبيرامتر الفورمولا اللي كتحسب لنا البيرامتر هي r fois 2 fois 3,14. اوكي دونك كما قلت لكم توتالور ممكن نديك واحد الفاريابل p ونافيكتي لهاد الفورمولا عاد نغوتورني p، ولا tout simplement directement récupérer ou le retourner la valeur de la relation ومن بعد نمشي لهنا و récupérer. L'étape suivante est afficher le résultat. Donc on dire directement l'affichage .f. Donc le diamètre du cercle est 2 points. Après on va dire le pourcentage point de f est un float. On va dire le retour à la ligne. Après on va dire le résultat le diamètre. Donc غنعيط على فونكسيون diamètre وغادي نعطيها كوم بارامتر داك الفلاوت اللي هو r. غنعاود لا ميم شوز افيك لا سيرفاس مع لو بيريمتر. انا غنديرو لا سيرفاس واخيرا لو بيريمتر ديال السيركل. Voilà, donc voilà la solution de l'exercice. غادي نexécuter نشوف واش الريزولتا صحيحه. Voilà, ندخلوا واحد لا فالور، ندخلوا باغ اكزومبل 10. Voilà, donc الديامتر هو 20، لا سيرفاس هي 20 والبيريمتر هو 20. دونك البروبليم هو اننا درنا نفس الفونكسيون، هنا خصنا نبدلوها نديرو هنا سيرفاس. وهنا غادي نديرو الفونكسيون الاخرى اللي هي بيريمتر. غادي نexécuter à nouveau. Donc on a une erreur, غادي نشوفوا شنو هي l'erreur. Donc on a une surface ما عرفاش l'utilise donc le programme. Donc on a r exécuter ندخل 10. Voilà, donc غادي يعطينا هنا 20، غادي يعطينا لا سيرفاس 314 والبيريمتر هو 62. الوغ هذا فيما يخص هاد ليكزارسيس 74. دابا غندوزو ليكزارسيس 75. في ليكزارسيس 75 غنقادو واحد البروغرام اللي كيعطينا لي سوليوشن ديال واحد المعادله من الدرجه الثانيه. هنا غادي نستعملوا لي فونكسيون، غنستعمل واحد الفونكسيون باش نحسبوا الديسكريمينون، واحد الفونكسيون اخرى باش نافيشيو الريزولتا، وغنزيدوا واحد الفونكسيون اخرى اللي كتخلينا نديروا لا سيزي ديال لي زانفورماسيون اللي هما في الحاله ا و بي و سي. الوغ غادي نحتاجوا اوسي واحد لا فونكسيون في لونغاج سي باش نحسبوا الراسين كاري اللي هي اس كيو ار تي اللي كاينه في البيبليوتيك mat.h. الوغ الطريقه اللي غادي نخدموا بها هو لوتيليزاتور يدخل لي فالور ديال ا بي سي، من بعد افيشيو لي سوليوشن. مثلا هنا في هذا اللوكا ديال المعادله من الدرجه الثانيه نفترض ان ا و بي و سي بثلاثهم كيخالفوا صفر، يعني باش ما نطيحوش في البروبليم ديال ا كيساوي صفر ولا داكشي ولا لي فالور بثلاثه كيساوي صفر. نفترض ان لوتيليزاتور غادي يدخل ثلاثه ديال لي فالور اللي هما ديفيرونت دو زيرو. الوغ غادي يكونوا عندنا واحد من ثلاثه ديال لي سوليوشن، يا تكون عندنا مجموعه فارغه يا ناقص ب على 2 ا يا يكونوا عندنا دو سوليوشن. الوغ مثلا الا دخلنا هاد لي فالور البروغرام خصو يافيشي لي هاد لو ريزولتا هادي ديال دو سوليوشن، وفي الاخير يكتب لي كل لي سوليوشن ديال المعادله هو ناقص واحد ولا او ناقص 0.5. دابا غادي نمشيو للكود بلوكس ونحاولوا نقادو لي سوليوشن ديال هاد المعادله. كما قلت لكم غنديروا ثلاثه ديال لي فونكسيون، وحده باش نديروا لا سيزي ديال لي زانفورماسيون، وحده باش نحسبوا الديسكريمينون، وحده باش نافيشيو لي سوليوشن على حساب الديسكريمينون اللي هو ديال فهاد ليكزارسيس غنديروا لا فونكسيون سيزي اللي كتخلي لوتيليزاتور يدخل لي فالور ديال ا و بي و سي. الوغ نقدروا نديروا لا بروبوزيسيون سويفونت في لا سوليوشن، نقدروا نديكلاريو لي 3 فاريابل اللي هما ا فيرغول بي فيرغول سي دي فاريابل جلوبال، يعني معروفين في جميع لي فونكسيون بلا ما نبقى نعاود نديكلاريهم كل مره. ابري غندير واحد لا فونكسيون، هاد لا فونكسيون الهدف منها كتخلي لوتيليزاتور يسيزي لي زانفورماسيون اللي هما في هاد الحاله لي فالور ديال ا و بي و سي. هنا ما غادي تاخذ حتى شي بارامتر،
علاش ما غتاخد حتى شي بارامتر حيت ديجا هاد لي فاريابل ا او بي او سي سو سون دي فاريابل جلوبال يعني غادي يكونوا معروفين داخل هاد الفونكسيون. الوغ غادي نطلبوا من لوتيليزاتور يدخل لا فالور ديال ا يدخل لا فالور ديال بي ويدخل لا فالور ديال سي. دونك غادي نعاودوا هاد لي دو انستركسيون بالنسبه لي زوطخ. دونك هاد لا فونكسيون الهدف منها هو انها كتافيشي ميساج لوتيليزاتور ابري كيستعمل الكلافيو كيدخل لا فالور ديال كل فاريابل في هاد لي 3 فاريابل اللي هما ا و بي وكذلك سي. الوغ هادي هي لا فونكسيون الاولى اللي هي لا فونكسيون سيزي. ابري نقدروا نعيطوا ليها هنايا. دونك هنا نعيطوا لا فونكسيون سيزي. دونك اوتوماتيكمون الا عيطت ليها غيطلب من الجيليزاتور يدخل لي زانفورماسيون. لا فونكسيون الثانيه اللي غادي نديرو هي لا فونكسيون اللي كتحسب لنا الديسكريمينو اللي هو دلتا. دونك هاد الفونكسيون غادي ترجع شي حاجه يعني غترجع واحد الفلاوت. هنا الفونكسيون غادي نسميوها ديسكريمينو. ابري نورمالمون بالنسبه لي بارامتر ديالها نورمالمون خصنا نديرو ا و بي و سي. ولكن في هاد لوكا كيما قلت لكم هاد لي 3 فاريابل سو سون دي فاريابل اللي هما جلوبال يعني بلا ما نديرهم كبارامتر هنا غادي يكونوا معروفين في هاد لا فونكسيون لانهم اي فونكسيون هنا كتدخل لهم. الوغ لا فونكسيون غادي تحسب ليا دلتا. دونك غادي نديكلاري واحد الفاريابل سميتو دلتا. ابري غادي نافيكتي لا دلتا لا ريلاسيون اللي كتحسب لينا دلتا اللي هي في هاد الحاله هنا غادي ندير الفونكسيون الاولى كتحسب ليا لا بويسونس ديال بي ناقص بي على اس 2. هاد الفونكسيون كاينه في واحد البيبليوتيك اللي كنا سميناها قلنا سميتها مات. الوغ هنا غنديرو مات فوالا. ابري غادي نقسم من هادي دونك 4 فوا ا فوا سي بوين فيرغول وفي الاخير نروتورني هاد لا فالور ديال دلتا و ابري ندير بوين فيرغول. دونك هذا فيما يخص الديسكريمينو يعني هنا فاش كندير سيزي كنعيط على لا فونكسيون ديسكريمينو فوالا. هنا بلا ما تحتاجش دي بارامتر حيت كيما قلت لكم لي 3 فالور ديال ا و بي و سي سو سون دي فاريابل اللي هما جلوبال. كتبقى لي لا فونكسيون الاخيره اللي هي سوليوشن. هذه ما غترجع حتى شي حاجه فقط غتافيشي لي سوليوشن ديال ليكواسيون. من بعد بالنسبه لي بارامتر ديال هاد الفونكسيون خصنا ضروري نعطوها دلتا. علاش؟ حيت فهاد اللوكا هذا دلتا واحد الفاريابل اللي هو لوكال هنايا. دونك الا غادي نخدم به من بعد خص يكون عندي خص الفالور ديالو كوم بارامتر سينو غتعطينا واحد ليغور. دونك انا غنديرو فلاوت دلتا ولا نسموه دي ماشي مشكل حيت هو ما عنده حتى شي علاقه مع الفاريابل الفوقاني غير هو بارامتر. غير دابا في الانتيريور ديال لا فونكسيون خصني نبقى نخدم بالدي. الوغ دابا غادي نذكر 3 ديال لي فاريابل. دونك عندنا الفاريابل x1 فيرغول x2 هادو لي سوليوشن الا كانت ليكواسيون او لا دلتا اكبر من 0 وكاين x الا كان دلتا كيساوي 0. الوغ دابا غادي نشوفوا الحالات ديال دلتا. دونك الا كان دلتا في الحاله دي حيت هنا بارامتر هو دي دونك انا غادي نخدمو بالدي انفيريور ستريكتومون ا 0. فهاد لوكا غادي نافيشي ديريكتومون واحد الميساج برانت اف غنكتب كو با دو سوليوشن ريال. après point virgule donc else f après la condition تاني إلا كان دلتا كيساوي 2 fois 0. في هاد الحالة غادي يكون عندنا une seule solution اللي هو x اللي كيساوي ناقص b على 2 fois a. après كنديرو point virgule. ensuite l'étape suivante هي كنديرو print f كنافيشيو لي سوليوشن لا سوليوشن في هاد الحالة غنكتبو لا سوليوشن اي دونك غندير دو بوين. ابري غندير بورسونتاج حيت هذا فاريابل دو تيب ريال غندير العدد ديال الارقام ولا الفاصله. ابري غندير واحد الغوتور على لين حيت نقدر نرجع ابري سي لا ميم شوز. هنا غندير واحد الغوتور على لين حيت نقدر نعاود نستخدم هاد الفونكسيون هادي. هنا غندير غوتور على لين اوسي. دابا نرجع لا فونكسيون دونك هنا فيرغول اكس بوين فيرغول. ابري غندير إلز دونك الا ما كان حتى شي واحد في هادو صحيح غادي يكون عندنا دو سوليوشن. لا سوليوشن الاول هو x1 ايغال هاد لا فورمول موان b موان اس كيو ار
تي ديال دي على 2 فوا ا بوان فيرغول، اولا غادي يكون عندنا لا سوليسيون الثاني اللي هو اكس 2 اللي هو كيساوي في هاد الحالة زائد الغاسين كاري. ابخي غادي نافيشي لي سوليسيون، ندير واحد بلانت اف، نكتب لي سوليسيون سون ابخي دونك ندير دو بوان، ندير الاول اف اي والثاني واحد اخر بوان اف، ابخي ندير روتور للعنين. دونك الفاريابل الاول هو x1 فيرغول x2. فوالا دابا غادي نزيدو بوان فيرغول. قبل ما نعيطو لهاد لا فونكسيون، هاد لا فونكسيون كما كتشوفوا هنا كتاخد واحد الفاريابل اللي هو دي اللي هو الديسكريمينون. الوغ اشنو خصنا نديرو؟ خصنا بعدا نرجعو لا فالور ديال الديسكريمينون هنا، خصنا نديكلاري واحد الفاريابل هنا في الاوت نقدروا نسموه دلتا ولا دي ولا شي فاريابل اخر، غير هو السميه ديال الفاريابل خصنا نبقاو نخدمو بها. دونك دلتا في الحاله دلتا ايغال ابخي هاد دلتا ندوزو لي سوليسيون. دونك ندوزو لي سوليسيون ونعطو كوم بارامتر دي دلتا نديرو بوان فيرغول. دابا غادي نشوفو الكود واش فيه شي ايرور، ما فيه حتى شي ايرور. غادي نيكزيكوتي. فوالا كيطلب مني ندخل لا فالور دو ا، ندخل مثلا واحد، هنا جوج، هنا ثلاثة، هنا با دو سوليسيون ريال. دونك هنا في خصها واحد او، هنا او، هنا لافونتاج ديال لي فونكسيون انني اوليو انني نبقى نعاود نطابي لي كود، فقط كنعاود نستعمل غير الاسم ديال لا فونكسيون. شنو درت هنا؟ درت كوبي كولي لي 3 فونكسيون، يعني دو فوا غادي ندخل لي فالور. ندخلو دونك 8 15 واحد ولا جوج. فوالا هادو هما لي سوليسيون. كيعاود يطلب مني انوفو انني ندخل لي فالور دو ا و بي. دونك ندخل مثلا 4 جوج 3، هنا با دو سوليسيون ريال. فوالا دونك هذا هو لا سوليسيون ديال هاد ليكزارسيس. دابا غندوزو ليكزارسيس رقم 76. في ليكزارسيس رقم 76 غادي نقاد واحد البروغرام كيطلب من واحد اليوتيليزاتور يدخل 10 ديال لي ريال مستوكين في واحد الطابلو. من بعد غادي نديرو لي فونكسيون سويفونت. غادي نكتبو 3 ديال لي فونكسيون، وحده كتحسب لينا لا سوم، وحده البرودوي، وحده لا مويان ديال لي زيليمون ديال داك الطابلو. وغنديرو سي واحد لا فونكسيون اللي كتحدد ليا لي زيليمون بوزيتيف ولي زيليمون نيجاتيف اللي كاينين في الطابلو. باش نفهمو اكثر بالنسبه لي دوني ديال البروغرام غادي يكونوا بالنسبه لي زيليمون ديال الطابلو. من بعد غادي نافيشو اس بي ام لي زيليمون بوزيتيف اي لي زيليمون نيجاتيف. دابا غندوزو للكود بلوكس ونحاولوا نقادو هاد ليكزارسيس على حساب لي نونس ديال ليكزارسيس. خصنا نقادو واحد الطابلو لا طاي ديالو 10 و دو تيب ريال، يعني في الاوت نديرو 10. فوالا ابخي نديرو بوان فيرغول. هذا الديكلاراسيون ديال الطابلو. دابا خصنا نعمرو الطابلو. باش نعمرو خصنا نديرو واحد البوكل كيعمر كاع لي زيليمون ديال الطابلو. هنا كما كتلاحظوا في ليكزارسيس درت لي فاريابل غير لوكالمون، ما درتهمش جلوبالمون. الوغ غادي نطلب من اليوتيليزاتور انه يسيزي جميع لي زيليمون ديال الطابلو. الوغ غادي ندير واحد البوكل فور كيمشي من اي ايغال 0 اي انفيريور ا 10 اي بلس بلس. دونك شاك فوا غادي نكتبوا ليه واحد الميساج نعاونو، نكتبوا ليه كو خصو يدخل مثلا تي، غادي نبداو من 1 حتى 10 بالنسبه لليوتيليزاتور، ولكن في البروغراماسيون كنديرو من 0 حتى 10. الوغ غنديرو هنا الميساج اللي غادي تافيشا غادي يكون اي بلس 1، عندنا واحد فيرغول. ابخي غادي نديرو بالنسبه ابخي سكان اف وغادي نديرو هنا بورسونتاج اف. ابخي بالنسبه لادريس ديال تي اي. دونك دابا سالينا ليطاب الاولى اللي هي لا ريكوبيراسيون ديال لي زانفورماسيون اللي غادي يسيزي لوتيليزاتور. ثانيا خصنا نديرو دابا 3 ديال لي فونكسيون ونعيطو لهم من بعد. غادي نديرو فونكسيون سوم، نديرو فونكسيون برودوي، نديرو فونكسيون موين، وغنديرو كذلك فونكسيون الاخيره اللي غادي نسموها بي ان بوزيتيف نيجاتيف، يعني لي زيليمون بوزيتيف او نيجاتيف ديال الطابلو. هنا الا لاحظتوا مزيان ان لونطري ديال كل فونكسيون غادي تكون طابلو تي. هنا طابلو تي كله كيدوز كاونطري لهاد الفونكسيون هادي. دابا درت لابيل، من بعد غنرجع لهاد لابيل غنديرو في برانت اف، وفي لابيل كما كتشوفوا دخلت كاونطري دخلت الطابلو كله. فوالا دابا غندير هنا دي بوين فيرغول، غادي نرجع لهم من بعد.
غادي نبدا بلا فونكسيون سوم. فونكسيون سوم هي واحد الفونكسيون كترجع ليا لا سوم ديال لي زيليمون ديال الطابلو، يعني غادي يكون لو تيب ديال غوتور ديالها فلوت بحال لي زيليمون ديال الطابلو، السميه هي سوم. بالنسبه للبارامتر فاش كيكون عندنا واحد الطابلو نورمالمون شنو كنديرو في فاريابل عادي كنديرو فلوت تيب مثلا، ولكن فاش يكون عندنا الطابلو كنزيدو هاد جوج ديال لي كروشي فقط وكنخليهم خاويين باش نعلموا لا فونكسيون كو داك الفاريابل راهو طابلو. ابخي دونك كنخدم على لا سوم كيما شفنا في لي فيديو اللي دازو كيفاش كنحسب لا سوم ديال لي زيليمون ديال واحد الطابلو. كنديك واحد الفاريابل اس ابخي واحد الفاريابل اخر اي ديال لا بوكل، من بعد هاد اس كان افيكتي ليه في الاول زيرو قبل ما نبدا لا بوكل، من بعد كنبدا لا بوكل. دونك فور اي كيمشي من زيرو اي صغر من 10 اي بلس بلس. دونك شاك فوا اشنو كندير كنمشي لاس كنافيكتي الاس بلس تي اي وكندير اخيرا بوين فيغول. دونك كنحسب دابا اس بهاد لا فاصون، يعني ليليمون الاول كنزيدو ليليمون الثاني الثالث الرابع كلشي كنجمعهم في اس في الاخر، وابخي كندير ريتورن ديال الفاريابل اس. فوالا دونك هذا هو l'implémentation ديال لا فونكسيون لا ديفينيسيون ديال لا فونكسيون سوم. دابا غنديرو لا فونكسيون برودوي لا ميم شوز. فونكسيون برودوي غادي تاخد لو نون هو برودوي كما سميناها، ابخي غادي ترجع ليه بي، من بعد انا بي غادي انيسياليزيه بواحد ماشي بصفر لان واحد ما كيبدلش وجوده. ابخي هنا غادي ندير بي، هنا بي، وهنا غادي ندير فوا بلاصه زائد. ابخي هنا غادي ريتورني بي. ابخي غادي ندير لا فونكسيون موين. هنا غادي تشوفوا في لا فونكسيون موين باش نحسب لا سوم خصني نحسب اولا لا سوم من بعد نقسمو على 10، اولا تو سامبلومون غادي نديرو الطريقه التاليه. الطريقه بلا ما نديروها ثاني واحد البوك نحسبو لا سوم شنو غنديرو، غادي نديكراريو ام وغادي نديكراريو سي اس. هاد اس شنو غنافيكت ليه، ديجا عندي لا فونكسيون سوم راني عيط على لا فونكسيون سوم، دونك غندير اس كيغال سوم وغادي نعطي هذاك الطابلو تي اللي دخل لوتيليزاتور. من بعد غادي يكون عندنا في فاريابل اس لا سوم ديال لي زيليمون ديال الطابلو، الوغ في ام غندير اس على 10 واخيرا غادي ريكوبيري ام. ابخي غادي تبقى لي لا فونكسيون الاخيره اللي هي بي ان، هذه ما غترجع حتى شي حاجه غادي تافيشي، ولكن حتى هي غادي تاخذ كبارامتر الطابلو تي. دونك هنا تي فوالا باش نقولوا الفونكسيون راه هذا طابلو كنزيدو هاد كروشي. من بعد غنديرو دو بوكل، لا بوكل الاول كيافيشي لي زيليمون اللي هما بوزيتيف ولا بوكل الثاني كيافيشي لي زيليمون اللي هما نيجاتيف، يعني غندير واحد البوكل وفي كل غنهزو كل اليمون نديرو ليه واحد الكومباريزون مع زيرو، الا كان اكبر من زيرو غادي يكون بوزيتيف سينون غادي يكون نيجاتيف. دونك غنديرو انت اي، ابخي غادي نديرو بوينت اف، ابخي غادي نديرو هنا واحد الميساج طول لا لين نديرو لي زيليمون بوزيتيف، ابخي ندير بوين فيغول وغادي نديرو من بعد واحد لا بوكل. دونك فور لا بوكل كيمشي من اي ايكال زيرو، ابخي اي كيكون انفيريور ا 10 اي بلس بلس. اشاك فوا الا تحقق هاد لا كونديسيون اللي غادي نشوف نديرو دابا اللي هو يكون داك ليليمون تي اي اكبر من زيرو، شنو غادي ندير تو سامبلومون غادي ندير برينت اف وغادي نافيشي داك ليليمون. دونك غادي نديرو هنا بونساج اف دونك دو باش نبريسيزيو العدد اللي كاينين مورا الفاصله، اسباس باش العدد الاخر يجي موراه. ابري كنديرو تي اي فوالا. نعاودو نفس الشيء بالنسبه لي زيليمون اللي هما نيجاتيف. ابري غنديرو هنا انفيريور فوالا دونك نيجاتيف 100، ابري غادي تافيشاو اي فوالا. كتبقى غير حاجه هي نعيط على هاد لي فونكسيون. دونك هادي كترجع لي واحد لا فالور، يعني خصني نديرها في برينت اف. غادي نديرو كو لا سوم في هاد الحاله des éléments du tableau et après on dira pourcentage de f نديرو retour la ligne هو هاد لا فالور ديال الصوم وغادي نسدو هاد بارونتيز. دونك لا ميم شوز غنديروها في برودوي وفي المويان. دونك هنا لو برودوي
tableau et après هنا غادي نعيطوا على la fonction produit. après هنا غادي نديروا la moyen. هنا غادي نعيطوا la fonction moyen. دابا غادي نيكزيكوتي هاد لي فونكسيون بثلاثه وغادي نشوف اشنو غادي يطرا. دونك كاين دي زيرور. المشكل هو ان برودوي ديجا ديكلاري، هنا خصنا نورمالمون نديرو لا موين. فوالا كومبيلي. دونك هنا ريتورن، دونك هنا خصنا بوين فيرغول. دابا نمشيو لي زيرور. دونك كندخل دابا لي زيليمون ديال الطابلو. هنا كتشوفوا فوالا كندخل ارقام اللي هي عشوائيه. فوالا دونك عطانا البروغرام لا سوم ديال لي زيليمون ديال الطابلو، عطانا البرودوي ديالهم، وعطانا كذلك لا موين ديالهم، ومن بعد عطانا شكون هما لي زيليمون اللي هما بوزيتيف وشكون هما لي زيليمون نيجاتيف في الطابلو. دابا غندوزو ليكزارسيس رقم 77. في ليكزارسيس رقم 77 غادي نقاد واحد البروغرام كيطلب من اليوتيليزاتور يدخل حتى هو 10 ديال لي زيليمون في واحد الطابلو. من بعد غادي نديرو لي فونكسيون سويفونت. واحد لا فونكسيون كتحسب لها المينيموم، واحد فونكسيون كتحسب الماكسيموم، واحد الفونكسيون كتانفيرسي لي زيليمون ديال الطابلو. هنا باش نفهموا اشنو المطلوب كما قلت لكم الفونكسيون خصها تحدد هاد الاشياء هادو. غادي نبدا بالطريقه اللي غادي نستعملوا باش نحددوا المينيموم في واحد الطابلو. هذه ديجا شفناها ولكن غنعاودو نذكروا بها. هي الطريقه اللي غادي نخدموا بها. نفترض ان هادو هما لي زيليمون ديال الطابلو، كنعتبروا ان اول اليمون هو المينيموم، من بعد كنقارنوا لي زيليمون اللي بقاو مع هاد المينيموم بهاد لا فاصون. الا كان لقينا المينيموم كبر من واحد من هاد لي زيليمون شنو كنديروا؟ كنبدلوا المينيموم كنديروا فيه داك ليليمون، سينو ما كنديروا حتى شي حاجه. في هاد الحاله مثلا هاد لا كومباريزون خاطئه لان واحد اصغر من 3 ماشي اكبر من 3. ندوزو ناقص 4 في هاد الحاله فغي لان ناقص 4 اصغر من 1 وبالتالي غادي نبدلوا المينيموم غتولي فيه ناقص 4. كنمشيو هكا بالنسبه لجميع لي فالور اللي بقاو حتى كنلقاو شكون هو المينيموم. هذه الطريقه اللي كنستعملوا في المينيموم. بالنسبه للماكسيموم كنستعملوا نفس الطريقه غير هاد المره كنبدلوا لا كومباريزون. دونك الماكس كنعتبروه انه هو تي زيرو او اول اليمون في الطابلو. من بعد كنديروا لا كومباريزون اونتر داك الماكس مع لي زوطخ زيليمون. الا لقينا واحد من لي زيليمون كبر من الماكس كنبدلوا الماكس كندير فيه داك ليليمون. بحال مثلا هنا غادي نلقاو ان 3 اكبر من 1 وبالتالي خصنا نبدلوا 1 ب 3 وكنمشيو. دونك انا ناقص 4 فوق 7 فغي غادي نبدلو. دونك الماكس هو 7 ولا 11 هو ماكس، 20 هو الماكس، 0 فوق 2 فوق 5 فوق وناقص 3 فوق. بالتالي غنستنتجوا ان الماكس هو 20. كتبقى لي اخر حاجه دونك كيفاش كنانفيرسي لي زيليمون ديال الطابلو. دونك تو سامبلومون كيكون عندنا واحد الطابلو دونطري. دونك نفترض ان هذا هو الطابلو دونطري اللي عندنا فيه 5 ديال لي زيليمون. باش نقلبوا لي زيليمون ديالهم شنو كنديروا؟ كنديكلاروا واحد فاريابل اخر اللي غادي نسموه تي اس اللي هو تي سورتي، وغادي نبداو هاد الطابلو من اخر اليمون. كيفاش غادي نبداو هاد الطابلو من اخر اليمون؟ غادي نديروا تي اس، غنديروا لانديس ديال اخر اليمون في الطابلو. شنو هو لانديس ديال اخر اليمون في الطابلو؟ هو 5. عندنا 6 ديال لي زيليمون يعني غنبداو من 0 حتى ل 5. الوغ كنديروا اخر الانديس ديال اخر اليمون ومن بعد كنقصوا منه الانديس ديال اول اليمون لاننا غادي نبداو في تي اونطري. تي او هو باش غادي غنبداو من الاليمون 0 ديالو حتى الاليمون 5 ديالو. وفي الطابلو الثاني كنبداو دائما كنشدوا 5 وكنقصوا من هذاك اي اللي وصلنا ليه. في الاول اي كان هو 0 دونك تي 5 ناقص 0 هي 5 وغادي نافيكتيوها تي او. من بعد اي غادي يولي هو 1 وبالتالي غادي نافيكتي التي اس 5 ناقص 1 تي او ندير 1 اللي هو 16 وكنمشي بهاد لا فاصون. يعني كنمشي تنازليا حتى كنوصل لاول اليمون في الطابلو دو سورتي. وبهاد لا فاصون كنكون قلبت الطابلو اللي غادي يكون عندنا دابا هو تي اس. دابا غادي نمشيو لكود بلوك ونحاول نطبقوا هاد لي 3 ميثود ديال الماكس ديال المين وكذلك ديال الطابلو انفيرسي. هذا هو لا سوليسيون اللي كان ديجا عندنا. غادي نحاولوا نبدلو باش نربحوا شويه الوقت. دونك غادي نطلبوا من اليوتيليزاتور اولا يدخل لي زيليمون ديال تي 10. دونك غادي نحتفظ بهاد لي 3 لين. ابري غادي نحسب الماكسيموم وغادي نحسب المينيموم وخصني انفيرسي الطابلو. الوغ دونك انا غادي نحسب لو ماكسيموم دي زيليمون دي طابلو اي. من بعد غادي ندير هنا واحد فونكسيون سميتها ماكسيموم كترجع ليا الاكبر اليمون في الطابلو، وغادي ندير هنا المينيموم كترجع لي اخر اليمون في الطابلو ولا اصغر اليمون في الطابلو. لو مينيموم دي زيليمون دي طابلو اي. ومن بعد غادي تكون عندي واحد الفونكسيون اخرى اللي هي انفيرس. غنحتفظ بنفس الطريقه. هاد لي دو فونكسيون كنرجعوا دي فالور. هادي كتافيشي لها ديريكتومون لو ريزولتا فيها. الوغ هادشي علاش درتها انا عاديه. دونك غادي دابا نمشي لا ديكلاراسيون. غنديكلاري لا فونكسيون ماكسيموم مينيموم و انفيرس. دونك غادي نسوبريمي هاد لي فونكسيون اللي كانوا ديجا عندي.
غادي نبداو بلا فونكسيون الاولى غادي نسموها كما قلنا ماكسيموم، حتى هادي غترجع لي واحد الفلوت وكتاخد الطابلو كامل. الوغ هنا غندير لا ديكلاراسيون ديال الماكس، غنديرو اي. هنا نفترض ان الماكس شكون هو اول اليمون في الطابلو، يعني هنا غنديرو تي 0، ومن بعد كنديرو واحد لا كومباريزون اشاك فوا. هنا نحيدو هادي لا كومباريزون الى لقينا اف، دونك غادي نبداو بالماكسيموم. دونك الى لقينا ان الماكس انفيريور على واحد من لي زيليمون اخرين اللي كاينين في الطابلو، شنو غادي نديرو؟ غادي نبدلو داك الماكس. فوالا غادي نمشيو للماكس وغادي نافيكتيو ليه داك تي اي بوان فيرغول، وفي الاخير غادي نريكوبيري ماكس. غادي نعاود نفس الشيء بالنسبه للمينيموم، غادي تكون عندنا فونكسيون مينيموم. دونك هنا غادي تكون عندنا مين، هنا مين كذلك، هنا غادي تكون عندنا المين سوبيريور ماشي انفيريور، بالتالي غادي ندير في هاد لوكا مين غوصو هداك الفاريابل، في الاخير غادي ريكوبيري مين. حتى لدابا ساليت لي دو فونكسيون الاولين، دابا بقات لي لا فونكسيون انفيرس كتانفيرسي ليا هاد الفونكسيون، ما كترجع حتى شي حاجه، وبالتالي غادي نديرو التيب دو غوتور ديالها هو فويد، سميت الفونكسيون انفيرس. ابخي غادي تاخد حتى هي الطابلو كامل، دونك تي فوالا خصنا نزيدو لي دو كروشي باش نقولو ليه راه طابلو. ابخي لا فونكسيون خص يكون فيها واحد الفاريابل اخر اللي كنا سميناه تي اس. التي اس لاطاي ديالو بحال لاطاي ديال الطابلو انيسيال يعني 10. ابخي بوان فيرغول هنا غنديرو لو تيب ديالو هو فلوت. ابخي غادي نديرو لا بوكل كيمشي على جميع لي زيليمون كيما شفنا، غادي يمشي من اي ايكال 0 حتى بوان فيرغول اي انفيريور ا 10 اي بلس بلس. ابخي اشنو غادي نديرو هنا؟ غادي نمشيو للتي اس ونافيكتيو ليه اش، ولكن تي اس اش لانديس ديال اخر اليمون هو 9، نقصو منو اشاك فوا اي، وغادي نافيكتيو ليه تي اي بوان فيرغول. غنكون دابا ستوكيت تي اس لانفيرس ديال الطابلو تي او، وكتبقى لي اخر حاجه الا فيش جا الريزولطا نقدر نافيشيهم هنا نيت. غنكتب كو لي زيليمون دو طابلو بوان فيرغول. ابخي غادي ندير واحد لا بوكل، دونك كيما قلنا لا بوكل كيمشي من اي ايكال 0 بوان فيرغول اي انفيريور ا 10 بوان فيرغول اي بلس بلس. ابخي غادي ندير برانت اف افيشي داك ليليمون مثلا بهاد لا فاصون. غادي نكتب بورسونتاج بوان دو اف ابخي اسباس، ومن بعد غندير لا ليليمون اللي هو في هاد الحاله غادي يكون تي اس اي نديرو بوان فيرغول. دونك غادي دابا نيكزيكوتي نشوف واش كاين شي ايرور ولا لا. دونك كاين هنا واحد ليرور، اشنو هو؟ واننا هاد اي خدمنا به وما درناش ليه لا ديكلاراسيون، يعني غنديرو انت اي كومبيليو، ما كاين دابا حتى ايرور. فوالا ندخلو لي زيليمون 9 3، دونك ندخلو دي فالور اللي هما الياتوار. دونك لو ماكسيموم هو 9 وي، لو مينيموم هو ناقص 24.56 وي، ولي زيليمون دون لوردر انفيرس. دونك بدينا ب7 3 2 وطلعنا حتى وصلنا ل 9، دونك لا سوليسيون اللي درناها صحيح. دونك هذا فيما يخص ليكزارسيس رقم 77. ندوزو دابا لاخر اكزارسيس اللي هو ليكزارسيس 78، ودائما باستعمال لي فونكسيون. في ليكزارسيس رقم 78 غنقادو واحد البروغرام حتى هو كيطلب من اليوتيليزاتور انه يسيزي 10 ديال لي زيليمون في واحد الطابلو تي. من بعد غادي نحاول نكتبو لي فونكسيون سويفونت. لا فونكسيون الاولى كتعمر لي الطابلو، الفونكسيون الثانيه كتري لي زيليمون ديال الطابلو باغ اوردر كرواسون، لي فونكسيون المواليه كتري باغ اوردر ديكرواسون، الفونكسيون الاخيره كتافيشي لي زيليمون ديال الطابلو. ومن بعد خصني نتيستي هاد لي فونكسيون دون لو بروغرام برينسيبال اولا دون لا فونكسيون مين ديال البروغرام ديالنا. الوغ المطلوب كما قلنا هو هذا البروغرام هذا اللي فيه 4 ديال لي فونكسيون، كل فونكسيون اشنو كدير، بمعنى انني خصني نافيشي لي زيليمون ديال هاد الطابلو مرتبين تصاعديا اولا مرتبين تنازليا. الوغ قبل ما ندوزو لا سوليسيون غنعطيكم لا ميثود. غادي نبداو بالرومبليساج. رومبليساج ساهل، غادي نطلبوا من اليوتيليزاتور انه يعمر لي واحد الطابلو د لاطاي اللي هنا غادي نعتبروا ان لاطاي ديال الطابلو هي 8 ماشي 10، دونك تقدروا ديروا 10. اليوتيليزاتور غادي يعمر هاد لي زيليمون، دونك هذه هي لا فونكسيون الاولى، هادشي اللي كدير. من بعد لا فونكسيون الثانيه اللي كتخي باغ اوردر كرواسون.
دونك باش نتري واحد الطابلو باغ اوردر كرواسون كندير دو بوكل. هاد لي دو بوكل كيمشيو على الميم طابلو، يعني طابلو تي. واحد غادي يبدا من اي ايكال 0 والبوكل الثاني كيبدا من اي زائد 1. في هاد الحاله مثلا غادي يبدا من 1، واشاك فوا كنكومباري هاد لي دو زيليمون. دونك تي اي مع تي جي. الا لقيت ان تي اي كبر من تي جي، هنا غادي نرتبو تصاعديا، يعني ان داك تي جي هو الصغير، يعني خصو يرجع بلاصه تي اي، وكنبدلوا لهم لي فالور ديالهم، كنديروا لي شونج، سينو ما كنديروا حتى شي حاجه. بحال مثلا في هذه الحاله واش 4 اكبر من 13؟ لا. من بعد غندوزو للجي الموالي. دونك الجي الموالي هو 2. واش 4 اكبر من 7؟ لا، ما ندير حتى شي حاجه. 4 مع 8 لا. ومن بعد واحد دابا هاد لا كونديسيون فغي. شنو خصني ندير؟ خصني ايشونجي لي فالور ديال ليليمون اللي لانديس ديالو 4 مع ليليمون اللي لانديس ديالو 0. الوغ غادي يولي بهاد الشكل، غادي يولي واحد هو الاول ومن بعد غتولي 4 بلاصتو. وكنكمل ناقص 9 نفس الشيء، غادي نبدل ندير لي شونج. من بعد 6 لا، ومن بعد 2 لا، وكنمشي ثاني لاي الموالي. دونك اي دائما فاش كنبدا اي الموالي يعني جي هو اي بلس 1، وكنبقى غادي. دونك واش 13 اكبر من 7؟ وي، وبالتالي غادي ندير لي شونج وكنبقى غادي حتى كنوصل لاخر اليمون في الطابلو، لي زيليمون الاخرين. وفي الاخير غادي يكون عندي الطابلو مرتب في هذه الحاله تصاعديا من اصغر عدد لاكبر عدد. هذا فيما يخص تري كرواسون. هنا راه كنا شفنا هذا في الفيديو اللي داز، دونك ديال لي طابلو. دابا غادي ندوزو لدي كرواسون. في دي كرواسون واحد الحاجه اللي غتبدل هي لا كومباريزون. دونك لا كومباريزون دابا الا لقينا تي جي اكبر من تي اي كنديروا لي شونج. بحال مثلا في هذه الحاله 13 واش اكبر من 4؟ وي، حنا بغينا اول اكبر اليمون هو الاول، وبالتالي كنديروا لي شونج، يعني كتولي 13 بلاصه 4 وكنبقاو غاديين حتى كنوصلوا للفا. دونك هذا هو اللي كيتبدل في هذه لا فونكسيون. كتبقى لنا اخر حاجه الى فيشاج باش نافيشيو. كنستعملوا واحد لابوكل كيمشي من اول اليمون لاخر اليمون. بحال مثلا في هذا اللوكا غادي نمشي من 0 حتى ل 7. اللوكا اللي غادي نخدموا عليه غادي نمشي من 0 حتى ل 9 لاننا نشاط لي زيليمون على حساب العدد ديال لي زيليمون اللي عندكم في الطابلو. دابا غنمشيو للكود بلوكس ونحاولوا نقادو ليكزارسيس. دونك هذا هو لا سوليوشن اللي كان ديجا عندنا. هاد لا سوليوشن غادي نحاولوا نخدموا به باش ما نضيعوش بزاف الوقت. سوبريم هاد لا بارتي. دونك هنا غادي تكون عندنا لا فونكسيون تسيزي. دونك الا غندير فونكسيون تسيزي اوتوماتيكمون طابلو حتى غادي يكون فاريابل جلوبال. غتكون عندنا الفونكسيون الاولى فويد ما كترجع حتى شي حاجه، كتخلينا نديروا لا سيزي اللي هي فونكسيون سيزينيت. ابري كنديروا هنا كولاد. ابري كنهزوا هادشي كندخلوا وسط لا فونكسيون. الوغ هنا كندخلوا لي زيليمون ديال الطابلو. دونك هنا في اونطري لي زيليمون ديال الطابلو وما هادو هو دخلهم لوتيليزاتور. ابري كنعيطوا لهاد لا فونكسيون. هنا غادي نديروا سيزي. دونك سالينا لا فونكسيون الاولى. دابا غندوزو لا فونكسيون الثانيه والثالثه. دونك عندنا هاد لي فونكسيون غادي نحيدوهم. الوغ بالنسبه لي زوطر فونكسيون، الفونكسيون الاولى كما قلنا هذه ماشي سيزي ولكن غادي نسموها بحال السميه اللي كنا اقترحنا في ليكزارسيس، يعني رومبلير التي. دابا غندوزو الفونكسيون الاخرى اللي كنا سميناها تري كرواسون تي. في هذه الحاله هنا ما غادي ترجع لنا حتى شي حاجه حيت غنديروا كلشي وسط تري، يعني غادي ندير فونكسيون تري سي تي غادي تافيشي هي لي زيليمون اللي هما مرتبين تصاعديا وما غاديش تاخذ حتى شي حاجه. نورمالمون اللي كتاخذ هنا هو الطابلو تي. الطابلو تي ديجا هو فاريابل جلوبال، يعني ما تحتاجش اننا نديروه في بارامتر ديال لا فونكسيون. الوغ هنا غادي نديروا كيما شفنا في الشرح الطريقه، غنديروا دو بوكل اي فيرغول جي، ومن بعد غادي يكون عندنا الفاريابل تي ام بي. هذا فاريابل temporaire غنديرو فيه provisoirement la valeur TI إلا تحقق داك لا كونديسيون اللي كنا شفنا ديال تري كرواسون. دونك I inférieur à 10. après في هاد الحالة I plus plus. من بعد البوكل الثاني لا ميم شوز. هنا قبل ما نديرو لا بوكل غنديرو ليزا كولاد. دونك غنديرو واحد البوكل اخر فور الثاني هو جي. دونك كيساوي في هاد الحالة ما غاديش يبدا من 0، غادي يبدا من I plus 1 G inférieur à في الحالة 10. ومن بعد نديرو G plus plus. ابخي غنديرو ساكولات عاوتاني اي ابخي غنديرو لا كونديسيون اللي غادي نحتاجو ليه الا غنديرو تري كرواسون. لا كومباريزون اللي غنديرو الا كان تي اي اكبر من او يساوي في الحالة اكبر قطعا من تي في الحالة جي. الوغ الا تحقق هاد الكونديسيون شنو غادي نديرو؟ غادي نديرو لي شونج، يعني الفاريابل طومبور غنديرو فيه بروفيزوارمون لا فالور ديال تي اي، ومن بعد غادي نعطوها تي جي
واخيرا تي جي غادي نعطيو هذاك الفاريابل تي ام بي. من بعد تي في الحاله جي غادي نعطيوها داك الفاريابل اللي كنا شفنا اللي هو تي ام بي بوان فيرغول. دونك هذه هي الطريقه اللي كتخلينا نديرو لي شونج، وفي الاخير غادي يكونوا عندنا لي زيليمون ديال الطابلو متريين با اوردر كرواسون. دونك شنو كيبقى ليا لافيشاج ديال الريزولتا. دونك باش نافيشي الريزولتا سوفي انني ندير ثاني واحد البوكل اخر. هنا غادي نكتب واحد الميساج دونك برانت اف، ابخي غندير واحد الغوتور لانين حيت يقدروا يكونوا قبل هاد برانت اخرين، يعني باش يكون كل ميساج في سطر بوحدهم. دونك لي زيليمون دو تابلو par ordre décroissant. هنا غادي نديرو retour à la ligne. après نافيشيو هاد لي فالور كما قلنا. غنديرو بوكل، غنديرو واحد البرانت اف. هنا نقدروا نديرو واحد الحاجه، نربحوا واحد الحاجه. هنا ديجا غادي تكون عندنا واحد الفونكسيون كتافيشي، يعني نقدروا نعيطوا على لا فونكسيون افيشي. دونك افيشي غادي نعطوها فقط كبارامتر الطابلو ديالنا وهي تافيشي لينا. دونك غادي نديرو هاد لافيش غادي نديروها من بعد، ولا غنديروها نيت دابا ومن بعد نرجعو للتري دي كرواسون. دونك كما قلنا هاد الفونكسيون مكترجع حتى شي حاجه، فقط كتافيشي لي زيليمون ديال تي. دونك هنا غادي تاخد كما قلنا فلاوت الطابلو ديالنا. دونك الطابلو هو هذا، وغادي نديرو فيها واحد لا بوكل كما كنا شفنا. هاد لا بوكل كيخلينا اننا نافيشيو لي زيليمون ديال الطابلو. وغادي نديرو فقط هنا برانت اف، وغنديرو من بعد هنا واحد بورسونتاج بوان دو اف، ونديرو واحد ليسباس، ونديرو الفاريابل اللي هو غادي يكون في هاد الحاله تي اي. الوغ بهاد لا فاصون غادي نكون ضمنت انني نافيشي لي زيليمون باغ اوردر كرواسون اولا دي كرواسون. دونك هنا غادي نحتاج واحد الفاريابل نسيتو اللي هو اي اي. فوالا دابا درت تري كرواسون، ندير دي كرواسون نفس الشيء، فقط غادي نبدل لا كونديسيون. هنا دي كرواسون، هنا غادي نبدلو هادي بانفيريور وغنديرو باغ اوردر الحاله. هنا درت دي كرواسون، نورمالمون خصنا نديرو كرواسون، وفي التحتانيه غادي نديرو دي كرواسون نخليو هكا. لا ميم شوز عيطنا على لا فونكسيون. فوالا دابا غادي نعيطو على لي دو فونكسيون اللي هما تري كرواسون و تري دي كرواسون. كما كتشوفوا هنا ممكن نعيط على واحد الفونكسيون انطلاقا من واحد الفونكسيون اخرى بحال هكا. كومبيلي دونك كاين دي زيرور. هنا عندنا بوان فيرغول، دونك كاينه ايرور اخرى هنا اللي هي افيش جو بونس خصها تي، خصها ار مع تي. دونك انا ندير فونكسيون اكزيكوتي لا ميم شوز ايسي. هنا كتشوفوا انني فاسيلمون كنلقى لي زيرور. دونك هذا هو لافونتاج ديال الاستعمال ديال لي فونكسيون. الوغ هنا سيزي مابقيناش كنخدمو بها كما قلنا. عندنا فونكسيون هي رومبلير تي. فوالا نديرو داني اكزيكوتي. دونك مشاو كاع لي زيرور. دابا غندخلو لي زيليمون ديال الطابلو، ندخلو ليليمون الاول الثاني الثالث. المطلوب هو هذا، درنا التري كرواسون يعني ناقص 6 من بعد 2.30 3 5 حتى طلعنا الاول اليمون. ودي كرواسون لا ميم شوز، بدينا اكبر اليمون ورجعنا حتى اخر اليمون اللي هو في هذه الحاله ناقص 6. الوغ هذا هو لا سوليسيون ديال هذا ليكزارسيس اللي هو ليكزارسيس رقم 78. وغادي نكونوا كملنا هاد لا فيديو اللي تخصص فقط لي زيكزارسيس اللي عندهم علاقه مع لي فونكسيون. اللي خصنا نعقلوا عليه دائما هو كيفاش كنديروا لا ديكلاراسيون ولا لا ديفينيسيون ديال لا فونكسيون، اشنو هما الحالات اللي متى كندير فويد، متى كندير واحد التيب دو روتور، كيفاش كندوز لي بارامتر ديال لا فونكسيون على حساب واش عندنا لي فاريابل لوكال ولا جلوبال، ومن بعد التريتمون اللي كيدير لا فونكسيون، من بعد الروتور ديال لا فونكسيون كيفاش كنروتورنيها. وفي لا فونكسيون برينسيبال توجور كنديروا لابيل د لا فونكسيون كنعيطوا عليها وكنخدموا بها.